ماتت. السلام عبد المجيد. لا لا يا ابو احمد ما نجي الا من بعدك. لا يا قلبي، لا والله، لا والله، لا والله يا ابو احمد، والله يا ابو احمد ذا الحين والله انا ما اقدر. والله ذا الحين، والله يا ابو احمد، والله ذا الحين ابو احمد يبغى ينشد يا ابوي. لا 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 لا، تعال هناك. شوف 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 شوف، الرجال ترى مو بقول لك حاجة، انا بقول لك اضرب. انا لا لا، انا عرفت الخطة. ابو علي ماسكك مقاوله وخالد ماسكني مقاوله، وشغالين يا جماعة. الادارة شغالين علينا والله العظيم، والله بالله كابتن، والله العظيم ضاغطين عليك. شوف هذا التلفزيون، شوي شوي، اقسم بالله ما تفكني منك. طيب اخوي خالد، فكني من اخوك خالد، ما هو فيه. طيب اقول الحقيقة، اقول الحقيقة، انزلت خالد. اقول انك محل النفس، انت قايل لي غبه عشان العين. ما ينفع. ها والله رميت الجوال. اسمع والله الحين، والله وش ذا؟ يا سالم، يا سالم، ابشر طال عمرك. خلاص يلا ابشر.